واش الدراري ça va كلشي مزيان؟ كلشي كيقول لك واش الرجاء ضيعت البطولة ولا لا، شي كيقول لك صافي البطولة مشات، شي كيقول لك باقا البطولة ملعوبه، مازال 8 الماتشات. الماتش اللي غادي يحسم البطولة هو الماتش ديال الرجاء والفتح. الا ربحت الرجاء مازال غادي تبقى متابعه الجيش، والجيش عندها مباريات صعاب، عندها واحد 4 المباريات صعاب، مازال عندها الوداد، عندها الماس، عندها تطوان، وعندها اولمبيك اس في ماتشات صعاب عاد شوية. كنعرفوا حنا اس في راه واقفة، والوداد هي راه ما عاد تبغي تدي النقاط باش تشارك على الاقل في الكاف. هادشي اللي خص الرجاء تربح الماتش الجاي ضد الفتح الرباطي، وان شاء الله مربوحه. خص ضروري 3 النقاط، لما ربحتيش او هزيمة او التعادل صافي غير نسى البطولة بمرة واحدة. ضروري تربح هاد الماتش باش تبقى منافس للجيش، والجيش راه مازال عندها الماتشات، ومازال عندها تاني الفتح في الدورة 30. داكشي اللي خص ضروري تبقى تابعه على الاقل بنقطة او 3 نقاط.